هيا خويا، هذه بطاقة تعريف وهذه هاي التصويرة، وهاكا نشبه تاع بطاقة تعريف يشبه التصويرة. لطفي، مرحبا بك في بنزرت. قبل جمعة من أول مقابلة، إقبال ضعيف على بولمونات يا لطفي. صحيح، bon هو مش معقول، فهمت كيفاش؟ يعني كي نراو les équipes الاخرى، فهمت كيفاش؟ ولا ما نحكيوش على l'Europe، عاد l'Europe ما يعرفوش تساكر، ريتها في l'Europe ما فماش تساكر، اللهم partie ات ما نعرفش شنيا، فهمت كيفاش؟ ولا finale coupe ولا ناس منظمه، l'équipe تعرف قبل ب4 شهور وب6 شهور قداش عندها من abonnés، فهمت كيفاش؟ احنا هاكا تعلمنا من l'Europe كان الحاجات الخايبه، النظام الباهي يجيبوا ربي. و bien sûr احترامات لبرشا عباد، راهو في كل بلاصة فما الباهي والخايب. عندنا ناس ما شاء الله عليها في بنزرت وهما يعني موافقين الفكرة هذه ويحبوا ويحبوا ويحبوا، لكن كي يلقاو واحد يحط في عصا في العجله، واحنا جمهور يعني من قديم زمان جمهور معاند، يعني كان غدوه ال CAB عندها partie في مصر تو يطلعوا 3000 4000. وسبق انه partie في المروك الرجاء ماشيين اربعة من الناس، رانا العباد في الثنية مشات قصت، يعني الناس معانديه. يعني يا ريت كان من كل حومه يمشاو يعملوا أربعة خمسة abonnement ات ويهبطوا في الفيسبوك، أنا ن garantir لك، فهم كيفاش، الناس كلها تمشي تعاند. mais الله يهدي اللي قاعد يعمل في يدخل فينا في حيط، وعلى الأقل حكاية يطلع 80,000 موضوع. كان عاطي ربي، فهم كيفاش؟ هي راهو باش نكونوا واضحين، كلمة 100 دينار تبشر، لكن كي نجموا احنا نحلوها، يعني ما نغزرولاش 100 دينار هكا، اجا نفرقوا الرومانه. 100 دينار خويا، انت 100 دينار كان عندك 12 partie في بنزرت، حطي على 10,000 ال partie. انا نفكر partie Étoile ولا Club ولا Espérance، ديما ماتشوات لا ب 10,000 هذوك. حط كسكروتك، دبوست ماء، كازوزتك، بالطبيعة باش تحل مع اولاد حومتك وانت طالع باش تاخذ كاشكول تاعك، حتى à part تسكر حتى 50 و 60 دينار، فهمت كيفاش؟ في partie واحده. ما نحكيوش عاد. انا نعطيك حكاية بالحق، انا نجم نقول لك 50% من اللي قاعدين معطلين هالموضوع هذا وماذا بيهم مع التساكر، فهمت كيفاش؟ هما جماعة ال marché noir. اللي ما يعرفش يعني من جمهور ال CAB، اللي هو يقوم الصباح عطية يدخل لل terrain وكهو. فما عباد راه وقت اللي تهبط تساكر في ال guichet ويقولوا 10 نتاع الصباح ولا 12 فما تساكر في ال guichet، وتبدا الرجال شاده الصف من 6 نتاع الصباح. فما يعني اللي ماشيين في بالهم يعني هما des vrais cabistes ويحبوا ال CAB، اما مساكن وكهو، ربي يهديهم. carnet اتهم توصل لهم من قبل بليلة لحومهم، فهمت؟ ويستقاطوا من ال CAB ويبيعوا في التساكر في ال marché noir ويربحوا هما اكثر من اللي تربح الكاسه نتاع ال CAB. alors احنا لهم بالمرصاد يا هما، وانا واحد من الناس باش نشجع الاداره، يعني مانيش لحاس ولا كل لغة نتاع كل مرة، فهمت كيفاش؟ حاشا اللي ما يستاهلش، اما نشجعهم. انا كي نسمع انا اللي فلان من الحومه الفلانية عنده carnet ويبيع في التساكر، فهمت كيفاش؟ ويبيع على 2 ملايين هو والاخر، فهم كيفاش؟ في ال marché الفلاني والاخر في السوق الفلاني والاخر والاخر والاخر، قبل الليلة توصل لهم في ال carnet ات ويسقطوا جرة ال CAB. يا خويا نوقفوه الموضوع هذا ونعاونوا جمعيتنا. و100 دينار راني كما قلت لكم كان تحسبوها بطريقة اخرى، ما تحسبوهاش اللي باش تمد 100 دينار. يا اسمعني، باش نكونوا واضحين، مهرجانات اللي قاعدة تصير تو الايامات هذيا، لطفي العبدلي، الزياره، درا شنو، تتلفت تلقى virage كامل يغني في ال CAB. يا اخي هيك جمهور اهلي الماطري، تي جمهور ال CAB ياكم تقصوا ب 50 وتقصوا ب 40 وعلى عينيا قدام الفطناس. اسمي مهرجان سواري نتاع لطفي العبدلي وصلت قصة الرجال ب 70، يعني هيك شريكي بيجي باو تقصوا له ب 70 وجمعيتكم نادي الرياض البنزرتي ما تقصوليش ب 100. راهو اجا نقول لكم حاجه، اللي انتم ماشيين في بالكم ما تقصوش وما تعاونوش على خاطر فلان وفلان وفلان. انا نقول لكم par exemple هنا اسمها النادي الرياضي البنزرتي، يعني بلغه اوضح ال CAB، راهي ماهيش مكتوبة النادي عبد السلام السعيداني البنزرتي ولا مهدي بن غربيه. راهو كيما ما مشى مهدي جاي نهار باش يمشي عبد السلام، وبعد عبد السلام باش يجيب محدين، وبعد باش يجيب ابراهيم، وهكذا دواليه. راهو ما تقف على حد ال CAB، اما بالرسمي تعرف تقف على شكون؟ تقف على جمهورها. كان انا نتخلى وانت تتخلى وانت تتخلى وانت تتخلى، شكون؟ شكون باش تمشي؟ حتى صندوق التضامن ما عادش يعاون في الجمعيات في صح نوار ولا. خويا انا من واحد من الناس نشجعكم، نقول لكم vas-y ما تبخلوش. 100 دينار يا خويا، كما قلت لكم قبيليك، راهي في كل ماتش تحسبها راهو تلقاها فلوس، ما هي فلوس كي باش تقص وتدخل لل terrain. alors تصرف خويا، تلميذ ما نعرفش يتسلف ما. تصرف، تعيش في اوروبا، شنو هي 100 دينار؟ راهي ما نعرفش انا، 25 اورو، 25 euros apparemment، 25 اورو تولي لك 100 دينار. 25 اورو راك تعمل بها كانك في ليون في la place تعمل بها قهوه، وكانك في باريس، فهمت كيفاش، شونجي تعمل بها كاس ماء بارد، فهمت كيفاش؟ يعني اجا عامل abonnement وجيب ولد حومتك ولا ولد خالتك، ولا كيما عملت برشا نشكرهم اللي يعيشوا في l'Europe اللي هبطوا الصيف هذا، ويجي عمل abonnement، عاون جمعيتك خويا. و message اخر للناس اللي لبرا واللي تحب تعاون ال CAB، راهي فما مازال ناس تخاف ربي ومش باش تخدم مخه على 100 دينار ولا على دراجنيه، فهمت كيفاش؟ يعني وانا واحد من الناس نقول لكم عندكم نوار لهنا لاهي وعندكم مهدي جباليه معروف، يعني مش انا مش نحكي لكم عليه، ناس تخاف ربي ومصلي على النبي، تنجم تبعث له par message اسمك واللقب والدنيا الكل، فهمت؟ وهكا حتى تصويره تبعث له تصويره من الفيسبوك، فهمت؟ وتبعث له mandat يعطيك مثلا هو كود ولا كيفاش ولا في ال poste ولا اللي هو تبعث له، عليك امان الله، راهو الناس مش باش تقلبك في 100 دينار. وانت تبدا موجود لبرا، في الطليان، في المانيا، في كندا، عندنا partout جمهور ال CAB. يعني كان نمشي انا مثلا حومه هبل في زبرقان وهذيك نتاع البرازيل ولا سمي، تو نلقى ولاد حومه من كوديا ومن زرزونه، وما شاء الله جمهور ال CAB مفرد partout في العالم اجمع. ولا بالحق الاولاد سيبنا من اللعب ومن نحكيو sérieux، اصدموا وشجعوا جمعيتكم، وراو ال CAB بالحق ما عندها شيء كان الجمهور، والجمهور ما عنده شيء كان ال CAB. يعني سيبونا من ما نعاونش على خاطر فلان رئيس وما نعاونش على فلان خاطر فلان رئيس، فهمت كيفاش؟ الرؤساء الكل غلطت والجمهور زاد كله غلط. كان تجي تو تحل انت مثلا تفرق الرمانه وتثبت على الموضوع من دخول عبد السلام السعيداني لليوم هذايا، شنو هالمشاكل هذيا وشنو، تلقى 80,000 حكاية وحكاية زايده. يعني من الاخر بالكل ريت تخرج شنو حكم عبد السلام، يعني في الاغلاط تلقى عنده 30%، 40%، الباقي الكل إدارة سابقة. وإحنا زاد الجمهور زاد ما نصلي على النبي، فينا الباهي والخايب. يعني سيبونا من لغة ما نعاونش على خاطر فلان، راهو فهمت كيفاش، الناس كل تغلط، فهمت كيفاش؟ تو احنا نخموا على مصلحة الجمعية، وعبد السلام راهو جاي نهار باش يمشي، فهمت كيفاش؟ كيما ما مشى مهدي بن غربية وكيما ما مشى حمادي البكوش، واللي جاي من بعده باش يمشي زاد، راهو ما ندوموا كان احنا، فهمت؟ وبارك الله فيكم و viva forza CAB. عندي message اخر نحب نعاونو، فما كعبتين وكعبه، فهمت كيفاش، الناس رجال صحاح، فهمت كيفاش، تحب الجمعيه، عايشين برا، نشكرهم برشا، وعلى راسهم صاحب الفكرة حكيم البجاوي يعيش في المانيا كيمو، فهمت؟ ان شاء الله باش يعملوا association باش يسموها خليه احباء النادي الرياضي البنزرتي في فرنسا. في فرنسا بالقانون خمسة من الناس، فهمت كيفاش، يجموا ياخذوا l'autorisation يعملوا compte bancaire، والناس راهي مستعدة باش تعاون بفلوس صحيحه، بوراق، باللي تتصوروه في بالكم. Déjà وصلوا أربعة هما في فرنسا، تو مازال الخامس. يعني كان فما واحد مصلي على النبي، فهمت كيفاش، يحب يعاون، مش زعيم fier d'être bizertin وفيسبوك وكل لغة ومهبط تصويره من عام، فهمت كيفاش، عليسه في ال virage، comme quoi راك بنزرت وراك cabiste صحيح. Non، فعل فعل مش كلام. كنا نحكي وانا اكثر انسان نحكي في الجمهورية التونسيه، فعل فعل مش سيبنا. Alors لهذا تحركوا شويه، فهمت كيفاش، واقوا contact، عمل groupe حكيم الله يرحم والديه، فهمت؟ وبقدرة ربي باش نجيبوا bus و bus مش du n'importe quoi، يعني فهمت كيفاش، نتاعك اللي كيما نقولوا احنا عالية راس الجبل في المانيا، فهمت؟ بيس صحيحه كيما جابت ال Club وجابت l'Espérance وجابت l'Étoile، فهمت؟ وراهو les équipes الكل اللي عندها كيران، والجمهور اللي جاب الكيران، فهمت كيفاش؟ يمكن زوز équipes اثنين عندهم رجال اعمال صحاح، ولا ال président عنده المليارات يلعب فلوس لعب ما يحسهاش. يعني تحركوا، contactيو حكيم البجاوي، واقع فما groupe. وبالله المرفق اللي عندهم شوية حساسيات، شبيني انا مش باش نكون سبب دخولها ودرا شنيا، ما يسالش تدخلها صالح احمد ابراهيم، المهم دخلت bus لل CAB. يعني نكونوا خيان وصفيوا قلوبكم وحبوا بعضكم، فهمت كيفاش؟ تو ربي يحبكم. Viva forza CAB. وان شاء الله اللي ما عجبوش كلامي يبعث لي par message يقول لي راك غلط في هكا وهكا، وسيبونا من les commentaires نتاع السبان ونتاع اللم ونتاع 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 ونتاع. حبوا بعضنا، راني مانيش رئيس جمعيه، راني مانيش، راني ككل العباد، عندي فكره، احنا منا عائلة واحده. العائلة كي تصير مشكلة في عائلة مو يتناقشوا، الكبير يسمع الصغير والصغير يسمع الكبير، كل واحد اراء. وانا عطيت رايي خويا، اللي عجبه عجبه واللي ما عجبوش كيف كيف، يرحم والديه. يعني سيبونا من الكومنتات نتاع واحنا نعرفوا بعضنا، فهمت كيفاش؟ وعندك فلان وعندك فلان وتولي الف تسب وكذا وكذا، وشنو علاش ما فما شيء هكا تحب تحير اسمك باش تقول لي كذا وكذا وكذا وكذا. ان شاء الله ربي يهدي الجميع وفيفا فرصة CAB، وحبوا جمعيتكم. لا الله لا يقدر تفلت منا الجمعيه، خاطر الجمعية في الوطني ما لقاتش رجال صحاح، خلي الله لا يقدر، الله لا يقدر، الله لا يقدر تسقط، فهمت كيفاش؟ نترزاو في القنطرة وفي البحر وفي ال CAB، الله لا يقدر. خلي ال CAB تكزيستي في الوطني وخليها ديما بسمة، وخليها ديما تحكم في البطولة. اي ال CAB تحكم في البطولة. فرصة CAB.